الاخوان، الفيديو اللي نزلته قبل على ال tension، بزاف الناس كتولي في التعاليق بان ال tension هذاك ملي كيبغيو يعليو الصباطه او اللي كيخيطوا هذا كيطيح لهم، يعني كيخرج من البلاصة ديالو وكيطيح. ملي كخا كيرجعوه للماكينه عاود كيطيح مرة ثانيه، يعني كيعلي الصباطه او كيخيط كيطيح من الماكينه، كيطيح من الماكينه. هنا ان شاء الله نوريكم الطريقة كيفاش تصلحوا هذا المشكل هذا. اول حاجة نفسخوا ال tension، كنحيدوه نزولوه، كنفسخوا واحد ال vis كيكون عندنا هنا لتحت، كدورها مور الماكينة راه كتجبرو. من بعد كتخرج ديك casque ديالو كامل، كتخرجو من الماكينه. من بعد ما كتخرجوا من الماكينة كيكون على هذا الشكل هذا. من بعد كتجيبوا ديك الاجزاء ديال ال tension مع داك l'axe ديالهم، كتدخلوا في المكان ديالو كما كتدخلوا في الاول. ومن بعد كتزير واحد ال vis، كيكون عند واحد ال vis هنا، هذاك هو اللي كتزير عليه، هو اللي كيشبرنا ديك ال tige ما كيخرجش من الماكينه. من بعد كتزير عليه باحكام، يعني كتردوا البال ليدكم، ملي كتزيروا عليه صافي راه كيتفيكسا بلاصتو. من بعد كنرجعوه كنركبوه بلاصتنا. ملي كنا كنركبوه في بلاصة ديالنا، شوف هاد ال disques ما خصهمش يبقاو مفتوحين، يعني كتدخلو، يعني يلا كيوصل للبلاصه ديالو خصك توقف، يعني يكونوا الديسكات هادي يكونوا مشدودين. في نفس الوقت ملي نعلي الصباطه خصهم يتفتحوا. ومن بعد كنزيروا ال vis ديالنا كما كتشوفوا، هما الديسكات ديالنا مفتوحين، مشدودين عفوا. ملي كنعلي الصباطه كيتفتحوا.